اولد الناس ما بغيتوش اخويا الدين انت تزوج به انت. ياك. انا ما عندي ما ندير به. أنا راجل. نقول لك الصراحه، حيت الرجال حاشاك ما بقاوش هنا، باقيين غير المثليين. انا من هنا كاينين كنقول الرجال مصطفى هاد الفيديو شوف، مع مصطفى هاد احتراماتي الفيديو غادي يشوفوه. كامل احتراماتي للرجال، اللي رجال. واش بغي انت راجل حرش ولا رطب؟ يكون رطب. بغيتو لا حرش لا رطب اخويا، اش غندير؟ نحك به مال ولا جيكس، نحك به انا البرامي. صافي، interdit على الرجال. interdit. يا هادي ردات كلشي مثليين اصاحبي، الله والحماق والهالوبان. راه نتوما اللي خرجتوا، عرفتي شنو؟ ماشي ما بقاوش الرجاله، كاينين الرجاله وفوتي الرجاله اللي كنديفو. شنو هو هما العيالات من خرجوا يخدموا صافي. الرجال قوامون على النساء بما انفقوا. من المراة ولات كتنفق ما عندها ما دير بالراجل، تقدر تمشي تفسد. ولكن العالم اللي بغى هادشي، ماشي حتى الدولة ديالنا، العالم اللي كيحكموا في هذا العالم هذا هما اللي باغيين هادشي، راه خدامين عليه. سيروا تفرجوا وشوفوا من ولات هذه كتقول لك ما عندي ما ندير بالراجل. السلام عليكم، ما بقى ما يتقال. حيت تيكون بركتي في الدار غيخدم عليك الراجل، غتكوني مقابله مع حالك، ولكن انت ما بقيتيش محتاجه لهذا الراجل في المشروع. السلام عليكم. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, it's time. كل قول خير في الرجالة ديال هذا المجتمع، ما غاديش يمشيو عند ناس اخرين ولا عند يعني تتقدم ديانات ما يمشيوش أخرين. الامارات، ما يمشيوش. شوف اخويا، بلجيكا، شتي الامارات فرنسا. راه اخر حاجه، راه الناس ولاو ملحدين باش داروا لجوء سياسي. كاين اللي راجل حاشاك ولا امراة ولا pédé باش يخرج من هذه البلاد، هذا راجل، ما بالك امراة. وانت قلتيها يا هاد المخلوقه العجيبه، انت قلتيها. الناس ولاو داروا ريوسهم، ردوا ريوسهم مثليين باش يحقق ذاته، باش يخرج من البلاد، ولا اللجوء السياسي، ولا ملحد، ولا هادشي كامل. علاش؟ على قبل المادة. كون قعدتو نتوما وخليتو الرجال كيخدموا، يكون خصاص في الخدامة، ولا يكون خصاص غيولي يخدم بنادم بالثمن، ولا شي سويعات غتزيدو بالثمن. ومادام نتوما خدامين ورجاله بالك واش بغيتي تكوني. تصوري بكري الناس كانوا كيتزوجوا صغار، دابا بنادم 40 عام وباقي ما متزوج، 42 وباقي ما محقق حتى ذاته، عاد باش يحقق لك ذاتك انت. كاينين الرجالة وكاينين بزاف، نتوما قتلتوا في بنادم، ماشي الرجولة، ترى بنادم ولا مستريسي، كله مشاكل، كله امراض. الله يهديكم، راه العيش الكريم ما كاينش، راه بنادم ما خدامش، الناس باغا تخدم وما لاقيش الخدمة. الله يهديكم. يعني هاد البلاد تبقى شوية بشوية ان شاء بغيت غير الله. نعرف اش بالنسبة لك انت، يعني معصبة، اشنو واقع لك؟ انا غير خرجي لي بقلبك. انا اش غنقول لك، انا من كنخرج لي في قلبي تنكون بيني وبين مولاي عاد نخرج، حيت ما كاينش شي واحد يستاهل انني نخوي له داكشي اللي في قلبي. حتى هادشي كامل وباقا ما خويتيش اللي في قلبك، يا خيتو طليتو كحال تا بزاف، كنتي كاع حاقده علينا حتى لهاد الدرجة. ما تحقديش علينا حنا، حقدي على المجتمع، لا ما بيدينا والو. كون انتم نتوما خدمنا حنا، كون راه النواور ما كاين بنادم ما غادي ما يكون لا في مواقع التواصل، الناس غتبعد على التخربيق هذا، ولا ريح مع ولادو، يولي يتفرج تا هو كي بنادم، يولي يخرج بحال بنادم، يولي يدير الرياضة كي بنادم، يولي يقرا القران كي بنادم. بنادم الها صاحبي، دخلوا للتيك توك ودخلوا للمواقع التيك توك، راه بنادم ما بقاش كيخرج منه بحال بويا عمر، بنادم مسلسل فيه. ترى بالسيف هو. حتى كيفاش بنادم غيسالي شي جواج، كيجي يشوف حتى تلقى راسو ضربات ليه 10 سنين ولا 20 عام في الخوا الخاوي، ما فاهم في والو، ما دار تزوج، ما دار حقق، ما دار والو، غتخربيق. شنو غيستافد؟ والو. مسكينه، هادي، طاطا شنو وقع ليها؟ صافي، ما غاديش يفيدني بشي حاجة ولا غيعطيني شي خطوة نمشي بها ولا غادي بالعكس. واش هذا راجلك تتهضري عليه؟ لا لا، ما مجوجاش. ما مجوجاش. يجيني. ما كنفكرش. اسمعي يا اخي، يا اختي، يا اخي، يا اخي، يا اخي، يا خل تخربقاتني اخويا دي. قال لها واش ما مجوجاش؟ قالت لي الله ينجيني، زواج ولا مرض ولا فيروس الشريف، ولا تقول لك الله ينجي. ترى دابا تكبري وتبغي عليك يبدل لك كاس ديال الماء ما تلقايش. راه المال والبنون زينة الحياة الدنيا، المال والبنون. غيكون عندك الفلوس وما تعيشيش الحياة، ولكن الفلوس ومع هذيك الحياة الزوجية والوليدات، الحلاوة ديال بصح، الحلاوة، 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 الحلاوة. adiós amigos، حياتك هذيك ديري اللي بغيتي فيها، راكي ناضجة وكتعرفي اش كتقولي، راه ماشي داوية من فراغ. فكرت انا مجوجه بامي. ياك. انا وعلاش مامتي. ما تزوجيش شوف، اختي؟ انا الراجل اللي غيبغيني يبغيني انا وامي، انا أنت ما وأمك. بغانيش انا وامي ما عندي ما ندير. واش déjà لقيتي راجل ما بغاش لك امك؟ الصراحة لا. لا. حيت اصلا ما كنعطيش فرصة. ياك. شكون؟ وانتي دابا داك الراجل اللي غتجيبيه غتبغي ليه امو؟ تهزي ليه مو، اقسم لك بالله الا هزيتي. انا راه عايش مع نماذج، كنشوفهم نماذج حيه، ماشي تندوي معاك من فراغ، كندوي وانا عارف باش كنقول. والله امهم الا دايرين عليها النوبة وما كيعقلوش عليهم عيالاتهم الشريف. هذا باش تجي تقولي لي انت بغيتي راجلي يهزك انت وامك، حتى فين كاينه هادي؟ الا كنتي مدغجه ولا موكله شي لعيبة ما كايناش. الله يهديك، انت في عار الله. نكون معاك واضحه، ما نعطيش فرصة لواحد اخر فين يضحك عليا ولا يستغلني ولا، حيت كلشي ولا فيه استغلال. واش فيه تستغلك شي واحد؟ اها. واش فيه يضحك عليك شي واحد؟ اها. مثلا؟ مثلا المشكل اللي وقع لي راه هو اللي معقدني في حياتي. بحال هذا المشكل؟ قولي لي بانك دوزتي تجارب فاشلة والحياة لا تقف هنا، وغنبداو تجربه اخرى. من الاغلاط نتعلم، ماشي نبداو نحقدوا على واحد الحاجه، هذا استغلني بكذا. راه الطريقة ديال الكلام ديالنا هو اللي كيخلينا كنتصيدوا. كاين واحد النوعية ديال البشريه، لا النساء ولا الرجال، كنعطيو اكثر من القيمة ديالو. ما عمرك تنفخي النفاخه، الا عندك شي 100% عطية 50% ولا 40%، سيري على العقلية ديالو ولا سب، فهمتيني؟ كاين واحد النوعية الا شاف عندك الفلوس كيبغي يكملك. ما نبينش ليا اش عندك، كنهضر معاك كشخص. الماديات واللعيبات الخصوصيات ديال هذوك ما نبينهمش لك. كاين اللي صاحبيها كيتعرف على شي واحد كيخوي ليه المزيوده اللي عنده واللي عند عائلته، امالكم اودي تسنط. المشكل واش شي حد وعدك بالزواج؟ جميع انواع وخلاك؟ التعدد. لا لا، شوف، هذه بالنسبة هاد القضية اللي قلتي ديال الزواج وعدك، راه بزاف. كاينه وحده اللي مسكينه كتكون بشرافه، كيبقى عليها يبقى عليها حتى كيقضي غراضو ويخليها في الزنقة. ماشي يعني انتي. شكون؟ لا، ما كنهضرش انا عليك. واخا، كنعمم. على وحده اخرى. سير لهاد الفيلا ديال عيشه الشنا تشوف مساكن شحال راه كاينين وحدين كيجيو يخدموا على والديهم غير من النواحي، غير من الضواحي ديال هنا ديال كازا، كيجيو يخدموا على والديهم، حتى كيصدقوا في كرش، حتى كيصدقوا في علاقة غير شرعيه، حتى كيصدقوا في بزاف د الحوايج. علاش هذاك التهور؟ علاش؟ حيت السذاجة ديال البنت اللي مازال ما عندهمش الوعي. الوعي. الوعي ما كاينش. واخا وعي. لي نعنيو دريات صاحبات مع الدري، غيقول لها جي، كيفاش كيقولوا البكارة ديالك ولا شنو، اجي نمارسوا في الحرام ولا كيفاش كتوصلوا نتوما هذيك. غتقول لي زيد مرحبا، اييه مرحبا زيد. واش هما حماق ولا شنو؟ واخا يكون يبغيك، اللي كيبغيك ما كيديرش معاك الفاحش، اللي كيبغيك كيجي يقصد داركم ولا كيبغي، راه كاين العدول. الا عندك la carte راه تزوجي راسك، راه ماشي ضروري يكونوا عندنا والدينا باش نتزوجوا. راه الا كنتي بعيد على والديك ولا ما عندكش والديك، عندك واحد البطاقة وطنية راه يمكن لك تزوجي بها. اما باش نديروا الفاحشة في الحرام، هذاك ما كيبغينيش، كون كيبغيك ما يديرش هاد الفاحشه، فهمتيني؟ الا فهمتيني راه فهمتيني. اما كيبغيني ونعطيه هاد الحاجة باش لا غيمشي بحالو. الا كنت غندير واحد الفاحشة اللي غيغضب عليا الله، ما عندي ما ندير بيه. اللي كيبغيك كيقصد المعقول، ماشي كتفليا. من قصدو المعقول راه ديالك هذيك المرأة حلال طيب وعندك الحسنات الشريف، راه ما تجمع في الحسنات. انت يا البنات اش بتقولي للبنات؟ ما عندي ما نقول لهم، ما عندي خصني نقول لهم يحزموا راسهم، يعرفوا بان الراجل ماشي هو كل شيء. الحقه خصني راجل يسترني، راه ربي اللي كيستر التراب. شي هاد الكلمة انا مازال كنقولها ونعاودها. انا بالنسبة لي راه ما الراجل ما عنده باش يزيدني، ما عنده باش والراجل حتى هو ينقصني. تيستر المراة والمراة تستر لا لا. الراجل. لا، اسمح لي، هذيك كتسمى كتكمل حياتك. علاش كتكمل حياتك؟ باش دير وليدات، باش عابي رجعتي للصواب ديالك، هذاك هو الرباح. شكرا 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 شكرا. باش ديري الزريعه والحلال ما كاين ما احسن منه، كدي فيه اجر، اجر مع الله واجر مع دوك الوليدات اللي حسنتي بيهم وقريتيهم، واجر مع راسك، كتبقى عندك واحد l'énergie مزيانه. على داك الجماع راه زين البنادم، لا المراة ولا الراجل. علاش وقع دابا؟ علاش الناس ولات كتمرض بزاف؟ بكري كانوا كيتزوجوا بزاف، كيمارس بزاف. دابا بنادم ما بقاش كيمارس. هنا فين ولا المرض ولا المشاكل، ولا بنادم بالهشاشه ديال العظام ولا يضروا ظهرو مناش. ما كيفرغش صاحبي، الله يهديك، ما كتفرغوا ما والو. ولاو العيالات قاصحين، الا ما عطيتيها الفلوس ما تشاركك الفراش، وخليها على الله وصافي. اللهم بيتجو. اما لا جيتي تعيش بلا راجل وبلا هذا راه ما وانت ما تقدي تعيشي بلا راجل؟ نقدر. بصح؟ اه والله. واخا انت انت وعلاش مهليه في راسك؟ مهليه في راسي حيت انا خصني نتهلا في، ما عنديش من غير راسي. ما مهليش في راسك زعما الرجال برا وكذا مثلا يشوفك شي شخص لا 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 لا. يقول لا. زوينة ويبغيك الحلال ويبغيك لا لا، شوف الحلال. الحلال كاين شي حاجة اللي سميتها. ربي كيقسم لك شي حاجة غتعيشها. المكتاب مكتاب ليا نتزوج ويجيب لي الله شي ولد الناس، راه مكتاب ليا. ما مكتبش ليا، انا الحمد لله عايشه. وكيفاش بغيتي ولد الناس يكون طويل عريض؟ ولد الناس ما بغيتوش اخويا الدين، انت تزوج بيه انت. ياك. انا ما عندي ما ندير به. أنا راجل. نقول لك الصراحه، علاش ما حدي كنخرج دابا نديماردي ونخدم على راسي باش نخلص الحاجيات ديالي انا. راه ما عندي ما ندير بالراجل. ولكن سنة الحياة خصك راجل. لا. أنا بغيت نقنعك شوف- أختي. شوف، باش تقنعني صعيب. واش شي حد دار لك يستغلوا شي العقول حاجة؟ الضعيفه. واش استغلك ملي كنتي ضعيفه؟ شوف، ماشي استغلني ملي كنت ضعيفه، انا بنت 13 عام. وقعوا لي مشاكل. مشاكل. يعني هادشي- 13 عام normalement انا خصني نلعب مع البنات، خصني ندير نكمل قرايتي، نبقى مزغوطه، نبقى صغيره. شنو سبابي؟ شنو سبب؟ راجل. راجل، يعني جاك في يعني دمر المراهقه. لي حياتي. ماشي المراهقة هذيك كتسمى، لا. هذيك هي داك ديال استغلال العقول الضعيفه، هي داك الموقف اللي طحت فيه انا. داك الشيء هو اللي خلاني نبقى بحال هكا ونبقى عندي الكاريزما ديالي قوية وما ندخلش شي راجل لحياتي، حيت الرجال حاشاك ما بقاوش هنا، باقيين غير المثليين. انا من هنا كاينين كنقول مصطفى الرجال. هذا الفيديو، شوف، مع مصطفى هاد احتراماتي الفيديو غادي يشوفوه. كامل احتراماتي للرجال، اللي رجال، اللي رجال اللي عارفين بينهم وبين الله واللي كيخافوا الله، اما التباقي راه ما بقاش. في اقليل اختي. راه ما بقاش اخويا، راه ما واش لعبوا لهم في les hormones، ما نعرف. انا كنقول لك الصراحه، راه كتلقاه راجل كتقول هنا نبات، وفي التالي كيكون مريوه ماشي راجل. حاجة تجي معاه ما تلقى فيه والو. انا كنقول هادشي يعني بحكم تجي معاه ما تلقاي فيه والو. هادشي الناس اللي تيقولوا، البنات اللي تيقولوا، اللي مجربين، يعني ما تنقولش انا من ديتي راسي. تنقول التجربة ديال البنات واللي عارفه انا واللي شفت. اللي مجربين. اللي وراوني. اللي وراوني. فهمتي، انا ما شفتش بعيني ولكن وراوني les preuves ديال شي حوايج اللي نقول لك. يا راجل تجي معاه تلقاه ماشي راجل. ماشي راجل. ونتمنى الخير اختي. الخير. ربي عنده كل الخير، العبد الله يهديه. هنا ما بقاش قناعه، هنا ما بقاش هذاك الشيء ديال شحال هادي ديال جدودنا وديال الحمد لله والدينا كبروا في الضوء وعطاونا حنا واحد شويه، اما راه حيت هذيك الوقت اللي كتهضري عليها يا اختي العزيزة راه ما كانت لا تلفازه، ما كان والو. كانوا الناس يعاودوا على الحجايات. حنا قال انا باقي صغير، كانوا يعاودوا لنا الحجايات باش الناس، وماشي ما كانش التلفازه، ولكن بقاو غاد واخدين هذاك الضوء اللي خليتها انت ديال الوالدين ديالهم. دابا ما بقاش. دابا جيتي في واحد العصر ديال التكنولوجيا، ولا جيتي تعمقي في التكنولوجيا غتفروحي، ومن هنا لقدام غتشوفي شي تفرويح ما كاينش. وما شنو هما التكنولوجيا كامله، شباب باغيين بنادم يدير واحد السيطه ويريح في الدار ويتفروح، تليفون ويلعب les jeux وبقى الحياه، فهمتيني؟ باغيين يطمسوا بنادم، وغيوليو الناس اخرين خدامين عليك، الروبوات والذكاء الاصطناعي، ترى التفرويح جاي. سيري ديري لك وليداتك الا عندك العقل اللي عندهم، الا عندك العقل ديالهم، ولا ما عندك العقل ديالهم ما عندك ما دير بالوليدات، سير. اما هادشي اللي طالع دابا راه واخا. راه شي حاجه. شي حاجه. واش بغيتي انت راجل حرش ولا رطب؟ يكون رطب. بغيتو لا حرش لا رطب اخويا، اش غندير؟ نحك بيه مال ولا جيكس، نحك بيه انا البرامي. صافي، interdit على الرجال. interdit، interdit، من غير الى ربي كان كتب ليا نكمل حياتي ولا يجيب لي الله شي ولد الناس. انا كنامن بالله سبحانه وتعالى وشنو مخبي لي. اما باش ندخل حاليا ونقول لا نثق في شي واحد وغيتزوج بيا ويديني ولا هذه، ما عنديش هذه الفكره. ما ندخلش انا ولد المراة، ما ندخلوش لحياتي.